السلام عليكم خوتي. حنا كنقولوا ديما شعارنا الله الوطن الملك. جا واحد الموضوع ديالنا اليوم على منتخب المغرب. حنا كنحبوا المنتخب ديالنا، حنا بلادنا والمنتخب ديالنا وملكنا كنحبوه وكنموتوا عليه، كنموتوا على ثلاثة الحوايج. حنا كنحبوا الرياضة وديما كنفتخروا ببلادنا، واي حاجة كتكون فيها بلادنا كنفتخروا بها. حنا خوتي اليوم على منتخب المغرب. المنتخب المغربي اخوتي راه خصو اعاده النظر، منتخب لا يناسب، يعني منتخب اللي باغيين حنا، منتخب باغيين ماشي يغلب بواحد ولا ديك الاداء كارثي وديك الشيء هذاك. كنتمنى الجامعة المملكة المغربية تشوف المنتخب ديالنا النواقص اللي فيه. حنا ما كنقولوش بلي المنتخب ضعيف، وانما خصو يكون قوي. حنا كنطالبوا كثر. راه شوف تبارك الله الفئات الصغرى 17 عام 20 عام تبارك الله ما شاء الله مبلبلين الدنيا. حنا كنقولوا المنتخب المغربي الشرق اعاده النظر في المنتخب المغربي. المنتخب المغربي خصنا تشوف النظر ديالو. حنا كنحبوا بلادنا وكنحبوا المنتخب ديالنا، حنا خصنا نكونوا اقوياء. شوف منتخب dix-sept و 17 و 20، شوف الولايات المتحدة شنو عملوا لها، يعني ارجنتين، يعني تشابو ديالو ديك المنتخب كنعزو به، ما حتى واحد ما خرج هضر. كنشوف كلشي موفر له، الملعب، بنيه تحتيه، اي حاجة كيطلبوها اللعابه موجودة ليهم. يعني حنا مع كيبوز المنتخبات العالم كامل، حنا كنستحقوا نكونوا بديك القوة باي حاجة. بلادي تطورت، بلادي عندها اجمل ملاعب في العالم، اقوى ملاعب بنيه تحتيه تصنفت، ملعب اتحاد طنجه، ملعب طنجه، ملعب اللي تبارك الله ما شاء الله بابن بطوطة هذه الشمال المغرب. يعني بلا ما نهضروا نتكلموا على هذا الشيء هذا، يعني ملعب بجميع مواصفات فيه وتصنف من العالمية. شو تبارك الله. اما شوف حنا كنهضروا، حنا كنحبوا بلادنا، كنحبوا المنتخب ديالنا. الركراكي انا كنقول لك خصك تكون عندك منتخب قوي قوي، ماشي غير بواحد، اداء ونتيجة وبكل شيء. حنا شوفي النصيري هذيك الكره، شوف في الاداء. انا الراي ديالي، انا رايي، انا يعني مشجع المنتخب المغربي، اداء المنتخب المغربي ما عجبنيش، ضعيف. كخصو يكون منتخب قوي. حنا عندنا جميع اي حاجة قلتيها موفره لك، الركراكي موفر لك كل شيء، الجامعة الملكية موفره لك كل شيء. القجع تحياتي للرئيس، احسن رئيس لكرة القدم افريقيا هو القجع، موفر لك كل شيء. يعني خصو كيبو يعطينا اداء ونتيجة. يعني موزمبيق انت بديك الاداء، ولا جبتي دابا تينا المانيا، بلجيكا، شنو لازم معاهم، ولا ارجنتين مثلا، راه كيبو يدقدقونا بديك الاداء هذا. حنا كنشوفوا منتخب 20 عام 17 عام لعبوا مع ارجنتين، لعبوا مع ولايات امريكا، يعني ناس كيبو ما شاء الله. متعني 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 بالكرة باش ما بغيتي. يعني كيبو تحياتي للمدربين ديالو، يعني شابو ليلو. وانت الركراكي يعني هذاك لاعب هذاك ولا هذاك الشيء هذاك، يعني انا كنقول المنتخب المغربي ما كنقولكش الركراكي انت، ولا كنقول المنتخب يعني صفة عامة. اي واحد اللي فيه مشكل عمل له هيدا، اللي فيه اي غلط. يعني دابا شحال بارديده كنشوفوا كاين نتيجة وما كاينش اداء، كاين اداء وكاين نتيجة. يعني حنا خصنا نتائج واداء. تحياتي تحياتي اي مشجع جا هذاك الملعب واللي تصنفنا وتبارك الله الجمهور ما شاء الله تبارك الله. يعني كيخصو المنتخب، كيخصو يعطينا. كنا كنتسناو منه كثر، كنا كنتسناو بزاف منه باش نستمتعوا بالكرة. تحياتي لكم، السلام عليكم. حنا لهذا حنا ما كنقولوا ديما حنا المملكة المغربية كنحبوها، حنا الله الوطن والملك، كنموتوا على المنتخب ديالنا، ديما منتخب. واخا شوف باي ظروف نشجعوك، ولكن موفرالو كل شيء وما يعطينا شيء، راه الملايين وملايير كتخسر. يعني كل شيء موفر، يعني من اللعابه ولا المدرب خاصها تعطي القجاع. اعاده النظر في الملعب، اعاده النظر المنتخب في الملعب ديالو، خصو يشوف مدرب ولا لعابه ولا اي حاجة يتدخل. المنتخب لو بقى بهذا الاداء راه ما عنديو شي، ما نوصلوش حسن مربع حتى دور 16 ما نديوهاش، ما نوصلوش مره. لهذا كنقول لكم اخوتي، اللي عجبو الاداء المنتخب بارح راه ما كيعرفش في الكره، راه المنتخب كان ضعيف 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 ضعيف، وراه نتيجة 1-0 مع موزمبيق راه اضعف، كيتسمى منتخب ضعيف، موزمبيق قويه. انا كنقول لكم اخوتي، لهذا كنقول لكم راه اعاده النظر في المنتخب المغربي للكبار، راه منتخبات الصغرى راه جايبين نتائج، جايبين كؤوس وبطولات، جايبين استحقاقات كبيرة على المنتخب. الركراكي ركراكي ركراكي راك في الهاويه. كنتمناو اعاده النظر في المنتخب ديالنا واعاده النظر. هذا الراي الشخصي، وانا احب المنتخب، انا ماشي منتقد، انا هادشي هذا كان مصلحة المنتخب ديالنا. السلام عليكم.